بسم الله الرحمن الرحيم. فيديو النهارده يا جماعه عن حاجه مهمه جدا جدا، وهي في حاجات كتير يا ريت اللي احنا نعملها بدون ما نغيرها. لان طبعا ناس كتير بتغير الاسطوانه بسبب الريجه البسيطه اللي بتكون فيها. طبعا الموتوسيكل ده كان جاي يجيب اسطوانه وهي سعرها لا يقارب 400 جنيه. طبعا الاسطوانه فيها ريجه. طبعا الريجه دي او الخشونه دي بتيجي من عدم تغيير التيل باستمرار، فبتأدي للريجه دي. طبعا اي تيل تاني بنركبه على كده بيبوظ بسرعه وعمره بيكون اقل. طيب ازاي اللي احنا نعالج الموضوع ده بمنتهى السهوله، واللي احنا نعملها بحرفنه بدون ما نغير الاسطوانه؟ هنشوفها خطوه خطوه مع بعض، ونشوف قبل وبعد، بعد ما نعملها وقبل ما نعملها. طبعا احنا هنظبط دي كده. طبعا الريجه بتكون بسيطه جدا، ما بتاكلش كتير من الاسطوانه، او ما بتبوظش الاسطوانه، او ما بتقللش في عمر الاسطوانه، لان النسبه اللي احنا بناكلها ما تتذكرش اصلا. حاجه بسيطه جدا اللي احنا بس نقدر نشيل الريجه من على الاسطوانه وما نكلفش الزبون 400 جنيه. طبعا عملنا هيكون بسيط جدا، هنعمله خطوه خطوه مع بعض بدون ما نغير الاسطوانه. طبعا ده هتتعمل، انا عاملها دلوقتي في ال 200 ان اس، هتتعمل في ال 180. اي مكنه اسطوانه فيها ريجه بتتعمل بنفس الطريقه. اول حاجه ما ينفعش ان انا امسك الصاروخ واشتغل كده على طول، لازم ادور الموتوسيكل واخلي الموتوسيكل يبقى داير. دور يا سامح بعد اذنك الموتوسيكل، ودي غيار. هخلي الموتوسيكل بيلف بالطريقه دي كده. بعد كده همسك الصاروخ، ولازم في الموضوع ده لازم يا جماعه يكون في حرفنه. الحرفنه ان انا اكل الاسطوانه على الميزان بتاعها. اول حاجه زي ما قلت لازم تكون دي دايره. بعد كده هشغل الصاروخ وهعمل بالشكل ده كده بالظبط. احاول ان انا اخلي الصاروخ في العدل نفس ما انا شغال كده حوالي دقيقه او اقل من دقيقه. بطل يا سامح الموتوسيكل، بطل يا سامح. نبص هنا مع بعض، هنلاقي ان احنا كنا الزياده في الاسطوانه، اصبح التيل يمشي معايا كويس جدا. طبعا هي محتاجه ان انا اعملها كمان مره، لان أنا كده لو بصينا هنا او اتاكدنا من هنا هنلاقي ان هنا اتخطط العالي معايا، اتخطط بالنظام ده نفس ما احنا شايفين. ادي خط 2 3 4 5 6 7 خطوط كانوا موجودين ريجه في الاسطوانه. طبعا اي تيل هيركب هيبوظ لي اللي هيبوظ على طول. طب نعمله كمان مره واحنا مع بعض عشان نقدر نوصل للمرحله اللي احنا عاوزينها. نعملها مع بعض.
بطل يا سامح. وبكده يا جماعه اتخرط الاسطوانه نفس ما احنا شايفينها كده. طبعا السمك ما اتاكلش نهائي عشان بس الناس ما تقوليش ده الاسطوانه رقت والكلام ده. اول حاجه الحجر اللي موجود في الصاروخ هو حجر اسطوانه، ما هوش حجر جلخ او حجر قطعيه. طبعا الحجر ده ضعيف جدا في التاكل، لكن هيديني المستوى اللي انا عاوزه في عدلان الاسطوانه. كده الاسطوانه اتعدلت معايا، والريجه اللي كانت موجوده بالفعل اتشالت من الاسطوانه. طبعا الجزء الداخلي من الاسطوانه ما بيجراش له حاجه كتير، لان الجزء الثاني بيكون عكس بستن الفرامل، ان البستن الفرامل بيكون في الجنب اليمين، فبالتالي اكتر تيل بيتضر هو الجنب اليمين، فالجنب الثاني ما فيهوش اي ريجه. طب لو في ريجه برضه بنفس الكلام، هنقلب الصاروخ كده وهنخلي دي كده. دور يا سامح. ده لو في، يعني لو في برضه انا هعمل لكم دلوقتي اللي احنا نشوفه مع بعض. لو في هعمل الصاروخ بالنظام ده، وبرضه كده نفس الكلام. بطل يا سامح. نبص هنا مع بعض. حاول يا محمد تقرب لي الكاميرا. هنلاقي ان الريجه اللي كانت موجوده في الاسطوانه راحت نهائي، والاسطوانه معايا بقت ما فيهاش اي ريج. كده انا حييت الاسطوانه دي تاني. الناس هتقول لي تاكل عشان اعيدها من كمان مره. ناس هتقول لي انت رقيت الاسطوانه، اقول لك مفيش الكلام ده خالص. الاسطوانه ما رقتش نهائي. الريجه اللي بتكون موجوده هي حاجه بسيطه جدا، ما بتكونش اللي في دماغنا اللي احنا ممكن نرق الاسطوانه. طبعا يا جماعه انا قبل ما بعمل اي فيديو بكون واثق من اللي انا بعمله، عارف ايه الصح وعارف ايه الغلط. لو هي هتضر لي الاسطوانه او هترق معايا الاسطوانه، بالتالي مش هنعمله نهائي وهنضطر ان احنا نغير الاسطوانه. لكن الاسطوانه سمكها زي ما هو. احنا كنا الريجه اللي بتكون امام التيل، وبكده احنا حيينا الاسطوانه من تاني. حيينا الاسطوانه من تاني، ووفرنا على الباشمهندس سامح 400 جنيه حق الاسطوانه. كده اول ما نركب تيل، التيل هيظبط معايا على طول وهيظبط، والفرامل هتبقى معايا كويسه. التيل مش هيتاكل بسرعه لان الريجه اللي موجوده بالفعل ما بقتش موجوده. ولو اول مره تسمعني على جروب، هتدخل على اليوتيوب هتكتب المهندس صيانه الموتوسيكلات البجاج، وباذن الله هظهر لك اول واحد. ولو بتسمعني على القناه ما تنسانيش بالاشتراك واللايك وتفعيل الجرس.